أهلا فيكم برج الدلو. من بداية الشهر أو من وقت مشاهدتك للفيديو إلى آخر الشهر. طبعا القراءة مثل دائما راح تكون للبرج الشمسي والقمري والطالع، وأيضا تقبل العكس. يعني إذا أنت عم تتعامل مع برج الدلو ممكن تحس إنه بعض الأشياء اللي بحكيها طاقتها تكون مشابهة لطاقتك أو قريبة من طاقتك. طبعا مثل دائما القراءة عامة، يعني مش رح تنطبق على الجميع، ولكن في إشي ممكن تستفيد منه بالفيديو، رسالة أو إشي معين ممكن يفيدك أو يخدمك في موقفك. فخذ من الفيديو أو من القراءة الإشي اللي بتحسه بيفيدك وبيخدمك، واترك الباقي لأنه الطاقات بتختلف، يعني مش رح تنطبق على الجميع. رح نبلش أول بطاقتك أنت، وبعدين رح ننتقل إلى طاقة الشريك وخطواتكم في المستقبل، مصير العلاقة بينكم أيضا في المستقبل. وإذا في أي إشي بدنا نوضحه رح نسحب كروت للتوضيح. طيب بدنا نبلش أول بطاقتك أنت أو بكروت النصيحة لإلك أنت يا برج الدلو. بيحكي لك التواصل اللي بينك وبين الشخص اللي عم تتعامل معه بيتطلب الوقت أو بيحتاج وقت، فبدك تسمح إنه يكون في مجال بينكم تتعرفوا على بعض، تحكوا مع بعض أكثر، تفهموا مع بعض أكثر. Simple acts of kindness. ما تكون كتير صارم وقاسي مع هالشخص أو كتير جاف وبارد مع هالشخص، لأنه مبين إنه أنت حتى إذا حسيت بأي مشاعر تجاه هالشخص عم تكتم، عم تخبيها. في عندك فرصة جديدة مع هالشخص، أو رح يكون في فرصة جديدة مع هالشخص لحتى تناقشوا أمور ما ناقشتوها من قبل، تتعرفوا على بعض أكتر. في معلومات جديدة رح تظهر لإلك يا برج الدلو، أو رح تكتشف إشياء جديدة رح تتطلب منك إنه تنظر إلى تفاصيلها أكتر. بدك تحاول تدقق على التفاصيل، سواء كان بمجال العمل أو سواء كان بمجال العاطفة. بدك تنتبه وتركز على التفاصيل أكتر. أيضا الأشياء، اهتماماتك والهوبيز تبعتك، مش غلط إنك تشاركها مع الآخرين، لأنه ممكن يكون في نظرة من عندهم، أو ممكن في تكون إضافة من عندهم ممكن تساعدك في إنك تحقق طموحاتك أو الأشياء اللي بتتمناها، سواء كان بالمجال العاطفي أو بالعملي. عم شوفك أيضا عم تتبع حاليا passion أو شغف أو فكرة معينة أنت بدك إياها، بتحس إنه بتخدمك بطريقك بحياتك، إشي كتير تنربط معه، أو بتحس إنك كتير منجذب لإله. يعني أغلب الأوراق اللي هون طلعت عندي أغلبها مادية، فمبين إنك مركز أكتر على العمل حاليا، وممكن تكون خليت الوضع بينك أو التواصل بينك وبين هالشخص on hold أو في وقت مستقطع، ما عم شوف في كتير تواصل مع هالشخص. هيدا كان بالنسبة لكروت النصيحة. بدنا نشوف طاقتك أنت حاليا يا برج الدلو. مبين إنه أنت في عندك حكي بدك تحكيه لشخص، أو كتير عم تفكر أنت بطاقتك حاليا، لأنه الأوراق اللي طلعت عندك جميعها هوائية. فأنت حاليا بطاقتك عم تبحث إلى بداية جديدة، ممكن عم تكون عم تبحث إلى فرصة أخرى، بدك تحكي مع شخص، وبدك تحكي مع شخص العلاقة بينكم سببت لك جرح، ممكن تكون مجروح بسبب بعدك أيضا عن هالشخص، وفي إشي بدك تحكيه لإله، لأنه communication. ممكن يكون أيضا التواصل بينكم لأنه متوقف، هو اللي عم يسبب لك ألم هون، أو هو اللي عم أنت زعلان ومتحير من أمره، لأنه أفكارك واضحة جدا، اللي بتريده مبين إنه كتير واضح اللي بتريده، ولكن التواصل بينك وبين هالشخص صعب، وهذا عم يسبب لك حاليا جرح، أو زعلان من هالإشي، زعلان من إنه التواصل مش مثل ما كان في الماضي بينك وبين هالشخص، انقطع أو خف كتير عن الماضي. بالنسبة لطاقة الحبيب أو طاقة الشريك، عم نشوف إنه الحبيب في conflict بمشاعره الداخلية، يعني هالشخص متضارب بمشاعره الداخلية، لأنه عنده مشاعر كتير فياضة ولكن بغير توجيه أو بدون توجيه، أو ما إلها direction أو خط معين. يعني هالشخص ممكن يكون أيضا اللي عم تتعامل معه برج مائي. للبعض منكم الأبراج اللي ممكن تتعاملوا معها برج مائي، فهالشخص كتير حساس، انت بتحس انه كتير حساس وكتير في عنده مشاعر، وبتحسه شخص كتير عميق، وهو بالفعل عنده مشاعر. عم شوف هون يعني شخص emotionally mature، عاطفيا أيضا هالشخص ناضج وما بيحب الكذب، ما يعني اللي بيحس فيه بيحكيه على طول، ولكن طبيعة مشاعره هون كتير متضاربة مع بعضها لأنه ما في direction. ممكن أيضا الشخص اللي عم تتعامل معه يكون في عنده عدة اختيارات، عدة أشخاص في حياته، عدة عروض حب عم تقدم لها الشخص، وهو مش عارف أي وحدة يختار منهم. ف emotionally أو عاطفيا الشخص اللي عم تتعامل معه حاليا ضائع عم شوف، لأنه في عنده كتير اختيارات، كتير مشوش عاطفيا، وهالإشي عم يسبب له تضارب نفسي في جوا نفسه. انت طاقتك هون مبينة انه كتير واضحة، ولكن هو كتير ملخبطة، كتير طاقته ملخبطة. أيضا ممكن إذا ممكن أيضا الشخص بيحس إنه هو إذا كنت أنت محوط بعدة أشخاص، ممكن يحس أيضا إنه في منافسة، أو بيحس إنه ما بده يقوم بهالمنافسة مع الأشخاص اللي حواليك. يعني إذا في عندك أنت برج الدلو، إذا في عندك ex، أو إذا في عندك أصدقاء عدة بحياتك حاليا أنت محوط فيهم، هالشخص بيحس إنه عندك عدة اختيارات، وهو خايف إنه يظهر أو يبين مشاعره، لأنه أولا بيحس إنه ما بده يتنافس من أجل حبك، لأنه عرضه صادق، فهو بيخاف إنه يستثمر بالعلاقة وبالأخير أنت يعني يكون في عندك عدة اختيارات وتختار شخص آخر أو تختار إشي آخر. ولكن عم شوف أنت عم تطلع عليه، عم تراقبه من بعيد، عم تدرسه من بعيد، عم شوف طاقتك أنت أهدى من طاقته أو متوازنة أكتر من طاقته، ولكن بعمق المشاعر هالشخص مشاعره ممكن أعمق تجاهك من ما أنت مشاعرك أعمق تجاهه بصراحة، لأنه أنت عندك سيوف طلعت أوراق عقلية، ولكن هو أوراقه عاطفية. فحتى إذا في بينكم تضارب أو مش عم تتفاهموا مع بعض، مش عم تحكوا مع بعض، إلى إنه هالشخص كتير عاطفي وكتير بيفكر بعاطفته ومشاعره. بالنسبة لخطواتك في المستقبل برج الجدي، عم شوفك عم تبعد عن إشي معين، ممكن عم تبعد عن علاقة قديمة، ممكن عم تبعد عن شخص قديم، أو ممكن عم تبعد عن هالعلاقة لأنه، أو رح تبعد عن هالعلاقة لأنه طاقة مستقبلية، لأنه بتحس إنه وصلت إلى dead end أو إلى طريق مسدود، مسدود، صعب عليك إنه أنت عم تشوف إنه ما في حل، عم تحاول توجد حل للمشكلة اللي عم تواجهكم أنت والحبيب، ولكن مش عم توجد لإلها حل. فأفضل طريق أنت بتشوفه أو أفضل حل أنت بتشوفه إنك تسحب حالك من الموضوع، أو تختار الصمت، أو تبعد، أو تنسحب شوي من العلاقة، إلى إنك عم تحاول روحانيا to manifest the person، عم تحاول تجذب هالشخص لحياتك روحانيا عم شوف، أو عم تحاول ممكن تجذب شخص آخر، يختلف من شخص إلى آخر، لأنه في عندك the magician، فأنت عم تستخدم هالطاقة لحتى تجذب شخص معين بحياتك. أيضا عم شوفك عم شوفك باني سور حول حالك، إلى إنك بتحبه، بس بسبب الجرح اللي سبب لك التواصل حاليا أو في المستقبل رح تكون منغلق على حالك، لأنه عم شوفك تضررت بالفعل. ممكن أنت تكون متضرر مش من هالشخص، ممكن يكون هالشخص جديد، شخص جديد في حياتك، وهالجرح من علاقة قديمة وما زبطت معك، أو علاقة قديمة فشلت، ومشان هيك أنت كتير guarded، كتير محافظ، كتير متحفظ، كتير باني حواجز حول مشاعرك. فبالمستقبل لسه عم شوفك متحفظ بمشاعرك، أوراقك ولا ورقة منها طلعت فيها cups أو فيها مشاعر أو فيها عاطفية، وأغلب أوراقه الشخص عاطفية. بالنسبة لطاقة الحبيب بالمستقبل، الشخص اللي عم تتعامل معه شخص بيركز على التفاصيل الصغيرة كتير، يعني ممكن بيركز على حكيك، أي إشي أنت ممكن تحكيه كاجوال أو ممكن تحكيه بعفوية، هالشخص بيركز عليه كتير. ولكن في عنده تفاني بالعمل، بمعنى إنه في عنده تفاني بالعلاقة، ومستعد إنه بخطواته بالمستقبل عم شوفه مستعد إنه يبذل مجهود بشأن هالعلاقة. King of Swords، شخص عم شوف طاقته بالمستقبل، شخص كتير صادق، هالشخص ما بيحب الكذب، هالشخص كتير mature. ممكن أيضا يكون في عندكم اختلاف بالسن، ممكن الشخص اللي عم تتعامل معه يكون أكبر منك، أو فكرته عن الحب بينكم أو اللي بده من العلاقة بينكم بده إشي كبير، بده 10 of cups، بده اكتمال، بده علاقة كاملة متكاملة، بده أسرة، بده علاقة جدية، بده خطوبة، بده زواج. فهمت علي؟ بيختلف من شخص إلى آخر، ولكن هو عم شوف إنه في عنده تفاني كتير، لأنه هالحلم اللي هو بده إياه سواء كان معك أنت أو مع شخص آخر، هو بخطواته بالمستقبل هالشخص عم يبحث حاليا أو بالمستقبل عم يبحث إلى تكوين أسرة، بده يكون أسرة. فمشان هيك هو طاقته الحالية متلخبط كتير ومتضارب كتير عاطفيا، لأنه ممكن ما بيحب إنه في حواليك أشخاص، وأيضا ما بيحب إنه في المفروض يكون منافسة، بده نفس التفاني منك، بده نفس الاهتمام منك، لأنه مبين إنه أنت عم تمشي with the flow مع الموجة، عم تمشي مع الجو، ما عم تجبر إشي. ولكن هو بده إشي ملموس، بده إشي فعلي هالشخص. بدنا نوضح الوضع بينكم بالمستقبل. رح يكون شوي مشوش، انتوا الاثنين شوي مشوشين، أفكار داخلية، بارانويا، مخاوف داخلية. أنت بيجوز في عندك مخاوف من علاقة قديمة فاشلة، وهو في عنده مخاوف من أشخاص بحياتك أو عروض حب بحياتك. الوضع مش واضح كتير بينكم. فبدنا نشوف بالمستقبل طاقتكم المشتركة شو رح يصير بهالطاقة. هل رح يصير في clarity أو هل رح يصير في وضوح بينكم، تواصل بينكم؟ لأنه الاثنين متحفظين عم شوفكم على مشاعركم. ففي تغيرات مفاجأة رح تصير، في تغيرات بالوضع الحالي اللي انتو فيه رح تصير. إذا انت عم تحكي مع هالشخص بدك تنتبه، لأنه ممكن الوضع يتغير أو ممكن يصير في حساسية بينكم، لأنه هالورقة بتحكي عن تغيرات مفاجأة صعب إنك تتحكم فيها. وإذا انتو مش عم تحكي مع الحبيب، في عندك أو عم تحس رح توصل العلاقة في المستقبل إلى حمل عليكم، رح تحسوه إنه تقيل، لأنه يعني هالعصيان العلاقة بالمستقبل، أو ممكن للبعض منكم حاليا أيضا عم تحسوا إنها كتير معقدة بينكم. ممكن أيضا أنت بتحس إنه هالشخص كتير معقد، فالعلاقة بينكم ممكن أنت عم تحس أيضا إنه هي عم توجد لك شوي من الحمل، لأنه متطلبات هالشخص كتيرة، أو ال standards تبعه عالية، أو المستوى اللي عم يطمح لإله كتير عالي. فبالمستقبل عم شوف إنه رح تمروا بمرحلة رح يزيد فيها الضغط عليكم، ممكن روحانيا، ممكن عقليا. إذا بتحكوا مع بعض علاقتكم رح تمر ببعض الصعاب، إذا مش عم تحكوا مع بعض برضو رح تمروا عقليا ببعض الصعاب اللي هي رح توصل إلى مرحلة رح تكون كتير شديدة أو كتير معقدة، أو رح تحس إنه الحمل كتير زاد، ومن بعدها هي هو اللي رح يوصلكم إلى استنتاج، أو رح يوصلكم إلى clarity، أو إلى وضوح، أو إلى فكرة معينة، استنتاج معين، خط واضح تمشوا عليه. مبين إنه العلاقة بينكم بتحتاج لسبب ما، من الله، إرادة الله، بتحتاج إنه تمر بهالمرحلة، لإنه ما رح توصل إلى، إذا أنت ملخبط عاطفيا أو هو ملخبط عاطفيا، ما رح يوصل إلى النتيجة النهائية أو القرار النهائي أو ال enlightenment أو التنوير بهو شو بيريد، إلا بس يمر بهالضغط الشديد. فهمت علي؟ فمن بعد هالضغط الشديد رح يصير في تغيرات بأوقات مفاجئة، لأنه Wheel of Fortune دائما بتحكي عن التغيرات، فما رح تستمر هالطاقة لفترة طويلة، رح يصير في تغيرات ورح يصير في وضوح بينكم. بدي أوضح إشي آخر اللي هو وضحنا إنه رح يصير في clarity بينكم ووضوح، ولكن ما وضحنا إنه هل رح يكون في خطوة، هل رح يكون في تواصل. فبدنا نشوف هل هالشخص رح يقرر إنه يتواصل معك أو يقدم لك رسالة أو عرض حب. بدنا نوضح شو خطواته هو بالمستقبل بالعلاقة، يعني مش فقط خطواته هو بنفسه. شو هو مصير العلاقة بينكم؟ okay، أوراق كتير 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 جميلة. ممكن البرج اللي عم تتعامل معه يكون برج مائي، بالأخص برج السرطان، لأنه هالكرت بيتبع برج السرطان. فممكن البرج اللي عم تتعامل معه برج مائي. Judgment، في بينكم بعد بالمسافات، ولكن عم شوف إنه في تقدم. ورقة The Chariot بتحكي عن التقدم المستمر الدائم. فهالشخص في رحلة عن البحث عن الرضا العاطفي. هالشخص هو مختار قرار إنه هو بده الرضا العاطفي، بده Ten of Cups، عم يبحث عن السعادة العاطفية هالشخص. وإنت ما عم شوفه رح يقوم بخطوة تجاهك، ولكن هو في تقدم مستمر. إذا أنت ممكن توفر له اللي هو بيريده، لأنه هو هون أغلب كروته بده رضا عاطفي، بده أسرة، بده إشي جدي. عم شوف هالشخص عم يحاول يكون أسرة حاليا. فإذا أنت بتشوف إنه بتقدر توفر له اللي هو عم يبحث عنه، اللي بيريده، هالشخص ممكن يحطك في عين الاعتبار، لأنه هو الإشي الوحيد اللي خلاه يبعد عنك إنه عم يحس إنك مش جدي، عم يحس إنك غير جدي، عم يحس إنك أنت محوط بأشخاص وأطراف أخرى. فهمت علي؟ فهو عم يبحث على هالسعادة، عم يبحث على تكوين أسرة، فبده الوضع يكون كتير جدي. ممكن يصير في بينكم لقاء، أو يصير في بينكم حديث غير متوقع، لأنه مثل ما حكينا Wheel of Fortune، تغيرات في الأحداث غير متوقعة رح تصير. فممكن الوضع بينكم رح يتغير، بمعنى إنه رح تصير تغيرات أنت حتى وهو مش رح تتوقعوها، ورح توصلوا إلى استنتاج أو إلى فكرة إنك رح تفهم بالفعل هالشخص شو بيتطلب منك أو شو بيريد منك، لأنه مبين إنه أنت ماخذ الوضع بأراحية أكتر، يعني براحة أكتر، إنه أنت ماشي على هو الجو. ولكن هالشخص عم شوف في عنده شوي أيضا control issues، أو بيحب شوي السيطرة، بيحب يسيطر على تطور هالعلاقة، لأنه عنده King of Swords، فبيحب يكون متحكم أكتر بالأمور. فمشان هيك بده اهتمام منك أكتر، بده devotion، بده إياك تعطي على قد ما هو بيعطي بالعلاقة. okay حبايبي برج الدلو، بتمنى القراءة تكون فادتكم وحبيتوها. إذا حبيت الفيديو لا تنسى تحط لي like و comment share و subscribe. إن شاء الله رح أشوفكم في فيديو قادم. شكرا.